وكنا هضرنا على كيفاش نصاوبوا واحد الفيش بيداغوجيك. يعني وباش نصاوبوا فيش بيداغوجيك خاصنا نعرفوا شنو يقراو بعدا. صحاب الفرنسيه، الاساتذه اللي كيدافعوا الفرنسيه تيحطوا لهم دائما، ماشي دائما ولكن الاغلبيه تيحطوا لهم سيستم ديال بروغرام ديال سيزيام. الابتدائي كذلك السادس، و وصحاب الانفورماتيك سانكيام، حيتاش الانفورماتيك حدا حد سانكيام. بون باش نعرفوا شنو كنتي تقرا في هاد الماده في سانكيام، نلقاو في لي انستركسيون اوفيسيال. وهادشي اللي غادي نقولوا دابا نديرو دابا. كاين في لي انستركسيون اوفيسيال ديال نيفو ليسي او بيان كاليفيون. عندنا 4 ديال لي موديول، يعني صحاب سانكيام تيقراو 4 ديال لي موديول. الموديول الاول جينيراليتي سور لي سيستيم انفورماتيك، موديول الثاني لي لوجيسيال، موديول الثالث الغوريثميك اي بروغراماسيون، موديول الرابع ريزو اي انترنت. بون بالنسبه لهذا الموديول الاول جينيراليتي سور لي سيستيم انفورماتيك تنقراو 4 ديال لي موديول، 4 ديال لي شابيتر، الاول والثاني والثالث والرابع. بون الشابيتر 1 سميتو ديفينيسيون اي فوكابولير دو باز، اللي كنا درنا عليه المثال ديالو في الفيش بيداغوجيك. تقراو définition de l'information, définition du traitement, définition d'informatique et définition du système informatique. نقراو في ساعتين. تقراو صحاب لتر والتعليم الاصيل وصحاب سيونس وصحاب تكنيك تقني. chapitre 2 عندنا structure de base d'un ordinateur. نقراو فيه schéma fonctionnel d'un ordinateur، يعني كيفاش كيخدم الاورديناتور قلنا كيتكون من دي بيريفيريك اي يونيتي سنترال. الاجهزه اللي هما الكلافي سوري وليكرون هادو سو سون دي بيريفيريك. l'unité centrale هي unité de traitement. schéma fonctionnel d'un ordinateur يعني كيكون عندنا l'unité centrale. الحوايج اللي تيدخلوا l'unité centrale معلومه هما بيريفيريك دونطري بحال الكلافي، والحوايج اللي كيخرجوا المعلومه من لونيتي سنترال هما تنسميو بيريفيريك سورتي بحال ليكرون. وفين كنخبيو المعلومه هما بيريفيريك دو ستوكاج بحال ديسك دور ولا كلافي ولا ديسك ولا اي حاجه كنخبيو فيها. من بعد عاد كنجي كنقريوهم لي بيريفيريك، يعني هاد الاجهزه تنقريو تيقرا التلميذ ليكرون، اكران، كلافي سوري، كاميرا ويب، ميكروفون، امبريمونت، اي حاجه عندها علاقه يعني بلا بالاورديناتور تيقراها وتيفرق بيناتهم واش بيريفيريك دونطري سورتي ستوكاج. عاد اونيتي سنترال دو تريتمون، يعني فاش كنكليكي انا على بوطون ديماري ديال الاورديناتور كيفاش كيخدم ليا ميكرو بروسيسور ولا رام ولا روم اكسيتيرا. دونك كتقرا في 4 سوايع. عاد كنجيو لي تيب دو لوجيسيال، هو شابيتر 3 لي لوجيسيال دو باز اي لوجيسيال دابليكاسيون. لوجيسيال دو باز هو سيستم ديكسبلوطاسيون، لوجيسيال دابليكاسيون هما لي لوجيسيال مثلا الواتساب، جوجل كروم، مايكروسوفت وورد اكسيتيرا. سي ان لوجيسيال دابليكاسيون. ودومين دابليكاسيون يعني فين كنشوفوا الانفورماتيك، فين كنشوفوا الانفورماتيك يعني في بزاف ديال لي دومين، دومين جيستيون، دومين ديال ليدوكاسيون، سيونس، ايكونومي اكسيتيرا. ودائما فاش كنبغيو نصاوبوا فيش بيداغوجيك مثلا هاد لافيش الاولى لي بريروكي تيكون حتى شي حاجه. علاش؟ حيت هو اول موديول، اول شابيتر في اول موديول. في ستركتور دو باز تنديروا البريروكي داكشي اللي قريناه هنا. في لي تيب دو لوجيسيال ما تنديروش هادشي اللي قريناه هنا وهنا، لا تنديروا غير داكشي اللي قريناه في الحصه اللي قبل فقط اكسيتيرا. هذا هو الموديول الاول. الموديول الثاني عندنا لي لوجيسيال، فيه 3 ديال لي شابيتر. شابيتر الاولى سيستم ديكسبلوطاسيون لوجيسيال دو باز، تنقراو فيه fonctionnalité de base d'un système d'exploitation, environnement d'un système d'exploitation, gestion des fichiers et des dossiers. 7 سوايع. Traitement de texte, fonctionnalité d'un texteur, l'environnement de travail, élaboration d'un document. يعني كيفاش يتعلم التلميذ كيفاش يتريتي واحد التكست بكل شيء، بميز ان فورم، في لاجو ديال لي فوتو، لاجو ديال طابلو، حتى جوسكا لامبرسيون، حتى كيفاش يطبع داك الورق. 10 ديال السوايع.
اخر حاجه في هذا الموديول طابلور l'excel fonctionnalité d'un tableur l'environnement de travail élaboration d'un tableau formule adresse fonction graphique بون ست سوايع هذا دائما بحال مثلا هنايا في موديول نيميرو 2 ما تنديروش في البريغوكي اوكا لا راه قرا اخر حاجه قراها لي لوجيسيال دو باز و لوجيسيال دابليكاسيون او دومين دابليكاسيون تما غادي تذكر هذا الشيء بون بالنسبه موديول 3 algorithmique et programmation تنقراو notion d'algorithme فيها لي كونستانت كيعرف فيها لي فاريابل لي تيب واش تيب انتيجر ولا float ou instruction de base lecture ou écriture ou l'affectation structure de base contrôle séquentiel ou sélective si كيقرا هنايا si sinon ou langage de programmation notion de base langage de programmation transaction d'algorithme يعني كيفاش يتحول من algorithme langage de programmation واخر موديول هو réseau et internet تنقراو notion de réseau informatique notion de réseau informatique typologie de réseau avantage d'un réseau au réseau internet définition connexion service web etc avantages et inconvénients de l'internet بون بالنسبه لصحاب السيونس يقراو الترتيب ديال هاد لي موديول يقراو الموديول الاول الموديول الثالث الثاني عاد الرابع صحاب لاتر و لي اوريجينال تيقراو موديول 1 2 4 3 المهم حيت كيجيهم صعيب شويه البروغراماسيون تجيهم صعيبه دونك تيرجعوها هي الاخرى باش يعني كياخذوا الحاجه الاهم اللي ممكن انهم يستوعبوها وفوالا هذا هو البروغرام كنصحكم انكم تقراو المانيوال سكولير ديال السانكيام قراو مزيان وشوف شنو سيتحط كيما قلنا راه اصحاب الابتدائي راه تيراجعوا بزاف تيراجعوا الرياضيات مقررات الرياضيات مقررات النشاط العلمي العربيه الفرنسيه باش كيعرفوا كيفاش يحطوا واحد فيش بيداغوجي حنا عندنا غير مقرر واحد نقراه مزيان ونعرف ونشد هاد الانستركسيون اوفيسيال ونقراه مزيان ونعرف شنو كيتحط البروغرام يعني البروغرام كيفاش داير باغ اكزومبل هنا عندنا صحاب سانكيام كيقراو في العام 68 ساعه ديال الانفورماتيك كل قسم كيقرا 68 ساعه من بينهم 8 السوايع الامتحان قرا شحال الامتحانات كيتحطوا بالنسبه للناس اللي يدوزوا الشفاوي كيسولوا في هادشي بون كوراج اللي عنده شي سؤال مرحبا